بسم الله الرحمن الرحيم. أشكرنك قائما أو قاعدا ولأشكرنك سائر النونية. جاءتكم سنية مأمونة من شاعر ذرب اللسان نونية الإمام القحطاني. أبياتها مثل الحدائق تجتنى سمعا وليس يملهن الجان. النونية ولأول مرة مع القادسية نعيش في رحابها كاملة. حبرها القحطاني. وأنا الذي حبرتها وجعلتها منظومة كقلائد المرجان. القحطاني هو تمرة الأحباب. أنا تمرة الأحباب حنظلة العدا. أنا غصة في حلق من عاداني. المحب لأحمد. وأنا المحب لأهل سنة أحمد. وأنا الأديب الشاعر القحطاني. النونية هي جامعة العلوم مع أنها جمعت علوما جمة مما يضيق لشرحها ديوان. مثل الحدائق. أبياتها مثل الحدائق تجتنى سمعا وليس يملهن الجان. مرسومة سطورها وكأن رسم سطورها في طرشها وشي تنمقه أكفها. دونها بإخلاص. والله أسأله قبول قصيدتي مني وأشكره لما أولاني. وصية القحطاني. بالله قولوا كل ما أنشدتم رحم الإله صداك يا قحطاني. القادسية بالدمام تقدم نونية الإمام القحطاني بصوت القارئ فارس عباس. النونية لأبي محمد عبد الله بن محمد الأندلسي القحطاني السلفي المالكي. كان فقيها حافظا جمع تأريخا لأهل الأندلس. وقال أبو سعيد الإدريسي في تأريخ سمرقند إنه كان من أفضل الناس ومن ثقاتهم. وقال السمعاني كان فقيها حافظا في طلب العلم إلى المشرق والمغرب. توفي رحمه الله في بخارى سنة 72 و300 من الهجرة. يا منزل الآيات والفرقان بيني وبينك حرمة القرآن. اشرح به صدري لمعرفة الهدى واعصم به قلبي من الشيطان. يسر به أمري وقض مآربي وأجر به جسدي من النيران. واحقق به وزري وأخلص نيتي واشدد به أزري وأصلح شاني. واكشف به ضري وحقق توبتي واربح به بيعي بلا خسران. طهر به قلبي وصف سريرتي أجمل به ذكري وأعل مكاني. واقطع به طمعي وشرف همتي كثر به ورعي وأحيي جناني. أسهر به ليلي وأضم جوارحي أسبل بفيض دموعها أجفاني. وامزجه يا ربي بلحمي معدمي واغسل به قلبي من الأضغان. أنت الذي صورتني وخلقتني وهديتني لشرائع الإيمان. أنت الذي علمتني ورحمتني وجعلت صدري واعي القرآن. أنت الذي أطعمتني وسقيتني من غير كسب يد ولا دكان. وجبرتني وسترتني ونصرتني وغمرتني بالفضل والإحسان. أنت الذي آويتني وحبوتني وهديتني من حيرة الخذلان. وزرعت لي بين القلوب مودة والعطف منك برحمة وحنان. ونشرت لي في العالمين محاسنا وسترت عن أبصارهم عصياني. وجعلت ذكري في البرية شائعا حتى جعلت جميعهم إخواني. والله لو علموا قبيح سريرتي لأبى السلام علي من يلقاني. ولأعرضوا عني وملوا صحبتي ولبؤت بعد كرامة بهواني. لكن سترت معايبي ومكالبي وحلمت عن سقطي وعن طغياني. فلك المحامد والمدائح كلها بخواطري وجوارحي ولساني. ولقد مننت علي ربي بأنعم ما لي بشكر أقلهن يداني. فوحق حكمتك التي آتيتني
حتى شددت بنورها برهاني. لئن اجتبتني من رضاك معونة حتى تقوي أيدها إيماني. لأسبحنك بكرة وعشية ولتخدمنك في الدجى أركاني. ولأذكرنك قائما أو قاعدا ولأشكرنك سائر الأحيان. ولأكتمن عن البرية خلتي ولأشكون إليك جهد زماني. ولأقصدنك على نجب من العقيان ويجيء فيه المجرمون إلى لظى يتلمغون تلمظ العطشان. ودخول بعض المشرك عامدا فتصومه وتقول رمضان. لا تعتقد دين الروافض إنهم أهل المحال وحزبة الشيطان. جعلوا الشهور على قياس حسابهم ولربما كملا لنا شهران. ولربما نقص الذي هو عندهم واف وأوفى صاحب النقصان. إن الروافض شر من وطئ الحصى من كل إنس ناطق أو جاني. مدحوا النبي وقولوا أصحابه ورموهم بالظلم والعدوان. حبوا قرابته وسبوا صحبه جدلان عند الله منتقضان. فكأنما آل النبي وصحبه روح يضم جميعها جسدان. فئتان عقدهما شريعة أحمد بأبي وأمي ذلك الفئتان. فئتان سالكتان في سبل الهدى وهما بدين الله قائمتان. قل إن خير الأنبياء محمد وأجل من يمشي على الكتبان. وأجل صحب الرسل صحب محمد وكذاك أفضل صحبه العمران. رجلان قد خلقا لنصر محمد بدمي ونفسي ذلك الرجلان. فهما اللذان تظاهرا لنبينا في نصره وهما له شهران. كلتاهما أسنى سناء نبينا وهما له بالوحي صاحبتان. أبواهما أسنى صحابة أحمد يا حبذا الأبوان والبنتان. وهما وزيراه اللذان هما لفضائل الأعمال مستبقان. وهما لأحمد ناظراه وسمعه وبقربه في القبر مضطجعان. كانا على الإسلام أشفق أهله وهما لدين محمد جبلان. أصفاهما أقواهما أخشاهما أتقاهما في السر والإعلان. أسناهما أزكاهما أعلاهما أوفاهما في الوزن والرجحان. صديق أحمد صاحب الغار الذي هو في المغارة والنبي اثنان. أعني أبا بكر الذي لم يختلف من شرعنا في فضله رجلان. هو شيخ أصحاب النبي وخيرهم وإمامهم حقا بلا بطلان. وأبو المطهرة التي تنزيهها قد جاءنا في النور والفرقان. أكرم بعائشة الرضا من حرة بكر مطهرة الإزار حصان. هي زوج خير الأنبياء وبكره وعروسه من جملة النسوان. هي عرسه هي أنسه هي إلفه هي حبه صدقا بلا أدهان. أوليس والدها يصافي بعلها وهما بروح الله مؤتلفان. لما قضى صديق أحمد نحبه دفع الخلافة للإمام الثاني. أعني به الفاروق فرق عنوة بالسيف بين الكفر والإيمان. وأظهر الإسلام بعد خفائه ومحى الظلام وباح بالكتمان. ومضى وخلى الأمر شورى بينهم في الأمر فاجتمعوا على عثمان. من كان يسهر ليله في ركعة وترا فيكمل ختمة القرآن. ولي الخلافة صهر أحمد بعده أعني علي العالم الرباني. زوج البتول أخ الرسول وركنه ليث الحروب منازل الأقران. سبحان من جعل الخلافة رتبة وبنى الإمامة أيما بنيان.
واستخلف الأصحاب كي لا يدعي من بعد أحمد في النبوة ثاني. أكرم بفاطمة البتول وبعلها وبمن هما لمحمد سبطان. غصنان أصلهما بروضة أحمد لله در الأصل والغصنان. أكرم بطلحة والزبير وسعدهم وسعيدهم وبعابد الرحمن وأبي عبيدة ذي الديانة والتقى وامدح جماعة بيعة الرضوان. قل خير قول في صحابة أحمد وامدح جميع الآل والنسوان. دع ما جرى بين الصحابة في الورى بسيوفهم يوم التقى الجمعان. فقتيلهم منهم وقاتلهم لهم وكلاهما في الحشر مرحومان. والله يوم الحشر ينزع كل ما تحوي صدورهم من الأضغان. والويل للركب الذين سعوا إلى عثمان فاجتمعوا على العصيان. ويل لمن قتل الحسين فإنه قد باء من مولاه بالخسران. لسنا نكفر مسلما بكبيرة فالله ذو عفو وذو غفران. لا تقبلن من التواريخ كلما جمع الرواة وخط كل بنان. اروي الحديث المنتقى عن أهله سيما ذوي الأحلام والأسنان كابن المسيب والعلاء ومالك والليث والزهري أو سفيان. واحفظ رواية جعفر بن محمد فمكانه فيها أجل مكان. واحفظ لأهل البيت واجب حقهم واعرف عليا أيما عرفان. لا تنتقصه ولا تزد في قدره فعليه تصلى النار طائفتان. إحداهما لا ترتضيه خليفة وتنصه الأخرى إلها ثاني. والعن زنادقة الجهالة إنهم أعناقهم غلت إلى الأذقان. جحدوا الشرائع والنبوة واقتدوا بفساد ملة صاحب الإيوان. لا تركنن إلى الروافض إنهم شتموا الصحابة دون ما برهان. لعنوا كما بغضوا صحابة أحمد وودادهم فرض على الإنسان. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. احذر عقاب الله وارجو ثوابه حتى تكون كمن له قلبان. إيماننا بالله بين ثلاثة عمل وقول واعتقاد جنان. ويزيد بالتقوى وينقص بالردى وكلاهما في القلب يعتلجان. وإذا خلوت بريبة في ظلمة والنفس داعية إلى الطغيان فاستحي من نظر الإله وقل لها إن الذي خلق الظلام يراني. كن طالبا للعلم واعمل صالحا فهما إلى سبل الهدى سببان. لا تتبع علم النجوم فإنه متعلق بزخارف الكهان. علم النجوم وعلم شرع محمد في قلب عبد ليس يجتمعان. لو كان علم للكواكب أو قضاء لم يهبط المريخ في السرطان. والشمس في الحمل المضيء سريعة وهبوطها في كوكب الميزان. والشمس محرقة ل6 أنجم لكنها والبدر ينخسفان. ولربما اسودا وغاب ضياهما وهما لخوف الله يرتعدان. اردد على من يطمئن إليهما ويظن أن كليهما ربان. يا من يحب المشتري وعقاردا ويظن أنهما له سعدان. لم يهبطان ويعلوان تشرفا وبوهج حر الشمس يحترقان. أتخاف من زحل وترجو المشتري وكلاهما عبدان مملوكان. والله لو ملكا حياة أو فنا لسجدت نحوهما ليصطنعان. وليفسحا في مدتي ويوسعا رزقي وبالإحسان يكتنفان. بل كل ذلك في يد الله الذي ذلت لعزة وجهه الثقلان.
فقد استوى زحل ونجم المشتري والرأس والذنب العظيم الشان والزهرة الغراء مع مريخها وعطارد الوقاد مع كيوان إن قابلت وتربعت وتثلثت وتسدست وتلاحقت بقران ألها دليل سعادة أو شقوة؟ لا والذي برأ الورى وبراني. من قال بالتأثير فهو معطل للشرع متبع لقول ثاني. إن النجوم على 3 أوجه فاسمع مقال الناقد الدهقاني. بعض النجوم خلقن زينا للسماء كالدر فوق ترائب النسوان وكواكب تهدي المسافر في السرى ورجوم كل مثابر شيطان. لا يعلم الإنسان ما ينقضى غدا إذ كل يوم ربنا في شان. والله يمطرنا الغيوث بفضله لا نوء عواء ولا دبران. من قال إن الغيث جاء بهنعة أو صرفة أو كوكب الميزان فقد افترى إثما وبهتانا ولم ينزل به الرحمن من سلطان. وكذا الطبيعة للشريعة ضدها ولقل ما يتجمع الضدان. وإذا طلبت طبائعا مستسلما فاطلب شواظ النار في الغدران. علم الفلاسفة الغواة طبيعة ومعاد أرواح بلا أبدان. لولا الطبيعة عندهم وفعالها لم يمش فوق الأرض من حيوان. والبحر عنصر كل ماء عندهم والشمس أول عنصر النيران. والغيث أبخرة تصاعد كلما دامت بهطل الوابل الهتان. والرعد عند الفيلسوف بزعمه صوت اصطكاك السحب في الأعنان. والبرق عندهم شواظ خارج بين السحاب يضيء في الأحيان. كذب أرسطاليسهم في قوله هذا وأسرف أيما هذيان. الغيث يفرغ في السحاب من السماء ويكيله ميكال بالميزان. لا قطرة إلا وينزل نحوها ملك إلى الآكام والفيضان. والرعد صيحة مالك وهو اسمه يزجي السحاب كسائق الأضعان. والبرق شوظ النار يزجرها به زجر الحداة العيس بالقضبان. أفكان يعلم ذا أرسطاليسهم تدبير من فردت به الجهتان؟ أم غاب تحت الأرض أم صعد السماء فرأى بها الملكوت رأي عيان؟ أم كان دبر ليلها ونهارها أم كان يعلم كيف يختلفان؟ أم سار بطليموس بين نجومها حتى رأى السيار والمتواني؟ أم كان أطلع شمسها وهلالها أم هل تبصر كيف يعتقبان؟ أم كان أرسل ريحها وسحابها بالغيث يهمل أيما هملان؟ بل كان ذلك حكمة الله الذي بقضائه متصرف الأزمان. لا تستمع قول الضوارب بالحصى والزاجرين الطير بالطيران. فالفرقتان كذوبتان على القضاء وبعلم غيب الله جاهلتان. كذب المهندس والمنجم مثله فهما لعلم الله مدعيان. الأرض عند كليهما كروية وهما بهذا القول مقترنان. والأرض عند أولي النهى لسطيحة بدليل صدق واضح القرآن. والله صيرها فراشا للورى وبنى السماء بأحسن البنيان. والله أخبر أنها مسطوحة وأبان ذلك أيما تبيان. أأحاط بالأرض المحيطة علمهم أم بالجبال الشمخ الأكنان؟ أم يخبرون بطولها وبعرضها أم هل هما في القدر مستويان؟ أم فجروا أنهارها وعيونها ماء به يروى غم العطشان؟ أم أخرجوا أثمارها ونباتها
والنخل ذات الطلع والقنوان أم هل لهم علم بعد ثمارها أم باختلاف الطعم والألوان الله أحكم خلق ذلك كله صنعا وأتقن أيما إتقان قل للطبيب الفيلسوف بزعمه إن الطبيعة علمها برهان أين الطبيعة عند كونك نطفة في البطن إذ مشجت به الماءان أين الطبيعة حين عدت عليقة في 44 تواني أين الطبيعة عند كونك مضغة في 40 وقد مضى العددان أترى الطبيعة صورتك مصورا بمسامع ونواظر وبنان أترى الطبيعة أخرجتك منكسا من بطن أمك واهي الأركان أم فجرت لك باللبان ثديها فرضعتها حتى مضى الحولان أم صيرت في والديك محبة فهما بما يرضيك مرتبطان يا فيلسوف لقد شغلت عن الهدى بالمنطق الرومي واليوناني وشريعة الإسلام أفضل شرعة دين النبي الصادق العدناني هو دين رب العالمين وشرعه وهو القديم وسيد الأديان هو دين آدم والملائك قبله هو دين نوح صاحب الطوفان وله دعا هود النبي وصالح وهما لدين الله معتقدان وبه أتى لوط وصاحب مدين فكلاهما في الدين مجتهدان هو دين إبراهيم وابنيه معا وبه نجا من نفحة النيران وبه حمى الله الذبيح من البلاء لما فداه بأعظم القربان هو دين يعقوب النبي ويونس وكلاهما في الله مبتليان هو دين داود الخليفة وابنه وبه أذل له ملوك الجان هو دين يحيى مع أبيه وأمه نعم الصبي وحبذا الشيخان وله دعا عيسى ابن مريم قومه لم يدعهم لعبادة الصلبان والله أنطقه صبيا بالهدى في المهد ثم سما على الصبيان وكمال دين الله شرع محمد صلى عليه منزل القرآن الطيب الزاكي الذي لم يجتمع يوما على زلل له أبوان الطاهر النسوان والولد الذي من ظهره الزهراء والحسنان وأولو النبوة والهدى ما منهم أحد يهودي ولا نصراني بل مسلمون ومؤمنون بربهم حنفاء في الإسرار والإعلان ولملة زمانك بالسكوت فإنه زين الحليم وسترة الحيران كن حلس بيتك إن سمعت بفتنة وتوق كل منافق فتان أد الفرائض لا تكن متوانيا فتكون عند الله شر مهان أدم السواك مع الوضوء فإنه مرضي الإله مطهر الأسنان سم الإله لدى الوضوء بنية ثم استعذ من فتنة الولهان فأساس أعمال الورى نياتهم وعلى الأساس قواعد البنيان أسبغ وضوءك لا تفرق شمله فالفور والإسباغ مفترضان فإذا انتشقت فلا تبالغ جيدا لكنه شم بلا إمعان وعليك فرضا غسل actually the M's I will cancel out. Just take the note 8. واصل يديك إلى المرافق مسبغا Okay, bring it Saturday if you come. And also the Jamal, he wanna make an order because now he's gonna be taking over. ممسوح به الأذنان وكذا التمضمض في وضوئك سنة بالماء ثم تمجه الشفتان والوجه والكفان غسل كليهما when you come tomorrow to pick up the money, he's gonna make an order with you. So then you bring غسل your اليدين لدى الوضوء
نظافة أمر النبي بها على استحسان note 8. إذا ما قمت في غسق الدجى واستيقظت من نومك العينان وكذلك الرجلان غسلهما معا فرض ويدخل فيهما الكعبان لا تستمع قول الروافض إنهم من رأيهم أن تمسح الرجلان يتأولون قراءة منسوخة بقراءة وهما منزلتان إحداهما نزلت لتنسخ أختها لكنهما في الصحف مثبتتان غسل النبي وصحبه أقدامهم لم يختلف في غسلهم رجلان والسنة البيضاء عند أئمها في الحكم قاضية على القرآن فإذا استوت رجلاك في خفيهما وهما من الأحداث طاهرتان وأردت تجديد الطهارة محدثا فتمامها أن يمسح الخفان وإذا أردت طهارة لجنابة فلتخلعا ولتغسل القدمان غسل الجنابة في الرقاب أمانة فأداؤها من أكمل الإيمان فإذا ابتليت فبادرن بغسلها لا خير في متثبط كسلان وإذا اغتسلت فكن لجسمك دالكا حتى يعم جميعه الكفان وإذا عدمت الماء فكن متيمما من طيب ترب الأرض والجدران متيمما صليت أو متوضئا فكلاهما في الشرع مجزيتان والغسل فرض والتدلك سنة وهما بمذهب مالك فرضان والماء ما لم تستحل أوصافه بنجاسة أو سائر الأدهان فإذا صفى في لونه أو طعمه مع ريحه من جملة الأضغان فهناك سمي طاهرا ومطهرا هذان أبلغ وصفه هذان فإذا صفى في لونه أو طعمه من حمأة الآبار والغيران جاز الوضوء لنا به وطهورنا فاسمع بقلب حاضر يقضان ومتى تمت في الماء نفس لم يجز منه الطهور لعلة السيلان إلا إذا كان الغدير مرجرجا غدقا بلا كيل ولا ميزان أو كانت الميتات مما لم تسل والماء قليل طاب للغسلان والبحر أجمعه طهور ماؤه وتحل ميتته من الحيتان إياك نفسك والعدو وكيده فكلاهما لأذاك مبتديان واحذر وضوءك مفرطا ومفرطا فكلاهما في العلم محذوران فقليل مائك في وضوئك خدعة لتعود صحته إلى البطلان وتعود مغسولا